Heh, şimdi gözüme girdi. Ne olmadı, ben görüntü yok. Ha? Kaç beygir? Valla. Abi öbür tarafta yazıyor, öbür tarafta. لكن مي؟ نحن دولة. تطلع فيها نب ونب يا جماعة. بلولو المي على العيلة. بفتح لها صرت مسوي لها جبونة هيك بالمية. بتجيب لها بعد انت هيك شفطالة بزعة. ايه ما بضل هون الشفطالة، ايه؟ بتام. بضل دك عرفان. ايه. ما شو الفايدة منه؟ 15-20 günlük bir mevsim var diyorum yani بس طبعا. يعني هو ما تحوشه. مثل الخوخ، مثل هاجم بلد. حط له حاكي جيجين.